النهاردة هنعمل انبوكسنج لراوتر تي بي لينك TL-WA855RE. بسم الله. دي الكتيبات اللي تيجي معاه. دي العلبة، دي البتاع اللي بيجي فيها، ده الراوتر نفسه. ده الراوتر، ده يعتبر افضل راوتر اكستندر، تقييمه على امازون 4.5/5، 27,000 واحد اشتروه. الراوتر شكله حلو. دي البيانات، دي الانترنت بتاعته، بيجيب انترنتين وزرار ويبس. الانترنت بتطلع كده، شكله جميل عامل زي الروبوت. وده بيركب هنا سلك النت.